شوية المية دول هم نجاح مخلل الجزر معايا النهاردة، هم السر في قرمشة الجزر وحفاظ على طعمه وقرمشته لفترة طويلة. حتى لو معاكي كمية كبيرة هيحافظ عليه لفترة طويلة. تعالي هقولك هنعمل الجزر المخلل بطريقة المعامل ازاي. يلا نسمي الله ونصلي على رسول الله. ومعايا كده 2 كيلو من الجزر، احجام كده وسط على كبير. جبته كده وغسلته ونضفت العنقود بتاعه من فوق كده اهوت، وقطعت الطرف اللي بقى من تحت وقطعته كله انصاص كده. الجزرية الكبيرة قطعتها على 3 اجزاء، والجزرة الوسط قطعتها على نصين بس. هبتدي بقى الكمية بعد ما قطعتها انصاص كده، هبتدي اجيب القطعة بتاعت المشرشرة ديت وهمسكه بقى اقطعه بقى كده قطع صغيرة بالشكل المشرشر اللي انتوا شايفينه. والتقطيع ده حسب رغبتك، حسب ما انتي حابة. عملت كده هنا نص الكمية، قطعت نص الكمية بالشكل اللي انتوا شايفينه. هجيب بقى طبق معايا واحط نص الكمية في الطبق ده. بعد ما لميت كده اول جزء، هبتدي بقى اقطع باقي الكمية. قطعت هنا بقى باقي الكمية كلها كده، هركنها على جنب. وعندي العبوة ديت مغسولة ومتعقمة، لقيتها حجمها كده مناسب ان انا احط فيها الكمية كلها مرة واحدة. حطيت بقى فيها كمية الجزر المغسول كويس، وهبتدي بقى هنا احضر المحلول بتاع التخليل بتاعي. جبت كده البرطمان ده ونزلت فيه بمعلقتين من الملح الخشن، الملح الصخر الخشن عند اي بتاع توابل او اي بتاع عطارة. ونزلت كده بربع فنجان من الخل وعصرة ليمونة كبيرة. عصرت نصين الليمونة كلهم تمام. وهنزل عليهم كده بمعلقة من من السكر علشان تحافظ على الجزر بتاعي لفترة طويلة تمام. وبعد كده جبت بقى لتر من المية. بعد ما حطيت كل المكونات بتاعتي هنزل بلتر من المية. الكمية الجزر اللي معايا دي مش هتحتاج لتر واحد، هتحتاج اكتر، بس لسه معايا باقي الوصفة ما خلصتش. لو وصلت لغاية هنا صلي على رسول الله في الكومنتات واللي بتتابعيني منين، وما تنسينيش باللايك. هجيب هنا بقى كده كده خلاص المحلول معايا بقى تمام. هجيب بقى الجزر بتاعي وهنزل عليه بمعلقتين من من الهريسة. بعد ما نزلت كده بمعلقتين كبار من الهريسة الفلفل الأحمر، هنزل بقى بالمحلول بتاعي. هنزل بكمية المحلول بتاعي كلها كده اهوت. وهبتدي بقى آخر حبة كده، لو الملح كده في قاع البرطمان هقلبه كده الحبة اللي فاضلين كده وانزل بيهم وهقلبه كده كويس. هنا بقى السر في شوية المية اللي قلتلك عليهم في اول الفيديو. المية دي يا ستي بقى هتروحي لأي بتاع مخللات وهتقولي له انا عايزة شوية مية من المخلل، هيديهم لك كده. لو اداهم لك بقى ببلاش جزاه الله خير، خد فيهم 5 جنيه 10 جنيه برضو جزاه الله خير. هتبتدي بقى تجيبي كمية المية دي وهتدلقيها عليها وتقلبيه. هتحافظ لك على المخلل بتاعك مدة طويلة، وهتديكي نفس نتيجة معامل المخللات بالظبط، طعم ولون وريحة ومدة طويلة وقرمشة وخطيرة. هيعجبك جدا، جربيه. طريقة سهلة وبسيطة، وممكن تستغني عن المحلول وتستخدمي المية دي كلها. جربيه واتمنى الوصفة تعجبكم.